تلج تلج عم بتشتت الدنيا تلج والنجمات. الهدوء الذي يسبق العاصفة. ربما حاول سكان مدينة تورنتو تطبيق هذا القول المأثور صباح اليوم، فكمية الثلوج المتساقطة على المدينة أرغمت الكثير من السكان على أن يكونوا حبيسي منازلهم. العاصفة الثلجية التي بدأت منذ مساء أمس أفشلت جهود بلدية المدينة في السيطرة عليها على الرغم من استنفار جميع طواقمها بسبب سرعة تساقط الثلوج التي فاقت التوقعات، ما أدى إلى إرباك حركة السير في معظم شوارع تورنتو، والتي دفعت بشرطة المدينة لإغلاق عدد من الطرق التي شهدت ارتفاع منسوب الثلوج فيها، خصوصا بعد أن علق عدد كبير من السيارات في تلك الطرق وتعطل قسم آخر منها. أكثر من نصف متر بلغ ارتفاع الثلوج في تورنتو، وهو ما أرغم مجلس مدارس المدينة الإعلان عن تأجيل إعادة افتتاح المدارس الذي كان مقررا اليوم، فضلا عن إغلاق معظم المطاعم أبوابها بوجه زبائنها. أكثر من 5 سنوات لم تشهد ولاية أونتاريو عاصفة ثلجية كهذه التي ضربت أجزاء كبيرة من مدنها اليوم، والتي أخذت مدينة تورنتو النصيب الأكبر منها، ما تسببت بشل الحياة بشكل كبير. من مدينة تورنتو، سنان المعمار، كندا.